السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في قناتي ميكس فاميلي ويت اسلام. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد لاكلاص مناسبة هاد الحرارة، وفي هاد الصيف كيجي المذاق ديالو رائع جدا. ما نطولش عليكم، نبداو على بركة الله. والمكونات ديالو موجودة في كل مطبخ تقريبا، يعني الثمن ديالو ما كيتزاوش 15 درهم. انا استعملت ساشي ديال الشونتي، كنت دايرها في الثلاجه بمناسبه لان كلشي كيبغي الثلاجه. انا استعملت غير الشونتي عادي، هذا اللي بغى يستعملو، اللي باش يستعمل ديال لاكلاص. درت جوج ساشيات ديال داك الفانيد صغيور، 2 معالق ديال السكر يعني 2 معالق كبار، ساشي ديال فلون كراميل، دانيت ديال كراميل حتى هويا، ونسيطرة الحليب درتو في فريغو، ضروري خاصو يكون جامد شي شويه، ضروري درتو هو. والساشي ديال الشونتي كيف قلت لكم، دانون حتى هو كان في الثلاجه، مي قلت لكم الحليب كان في الفريغو. نبداو نكبو الشونتي هو الاول. بالنسبه اللي بغى السكر يقدر يدير يعني كميه اكثر من 2 معالق عطاتني القياس هو هذاك، مع الكبار، ما جا مسوس ولا حلو. كيف كتشوفوا معايا الحليب هو يعني جامد، قريب يولي حجره، مي ما تخليوش حتى يتحجر كاع، يعني غير يبرد مزيان صافي، هو اللي غادي تخدموا به ان شاء الله. صافي من بعد غادي ناخذ الباطور وغادي نكمل في التخلاطه ديالي. نبداو في الاول نخلطو بشويه مع انه راه تيطاير في الجناب، يعني غادي نتحاولوا عليه بشويه حتى يتخلط ليكم. عاد يمكن نزيدو في النيفو ديال الباطور. هذا هو النيفو ديال التراب. صافي ما تخليوهاش تعقد لكم اكثر من هكايا. صافي هذا هو الجهد، يعني ما تعقدش اكثر من هكا، لان غير ديال لاكلاص ماشي شي كريمه اخرى ولا شي حاجه. يعني هذا النيفو بركه. غادي ندير دابا الفلون كراميل.
وغادي نضيف دانيت كراميل حتى هو. وننصحكم باش تجربوا هاد لاكلاص، كيجي رائع رائع. كيف شفتوا مكونات اللي هي بسيطه بسيطه بزاف. الا شريتو كاع غادي تشريو الشونتي فقط. الكراميل يعني حتى هو 2 دراهم، يعني داكشي كامل ما فيتش 15 درهم بحال ما هكا تقريبا، يعني وكيعطي كميه كبيره، يعني حجم عائلي ديال تحمارة الوجه ان شاء الله. والمذاق يا سلام. صافي ملي ضفت كراميل، دانيت كراميل والفلون كراميل، غنضيف السكر حتى هو كيف قلت لكم 2 معالق كبار عامرين، كيعطيو مذاق مزيان. اللي كيبغي الحلاوه بزاف يمكن ليه يزيد 1 المعلقه، اللي تيبغي ناقصه يقدر ينقص 1 المعلقه. صافي تنطرب، تندخل هذاك الخليط، ندخلو في بعضياتو، يعني الفلون والسكر ودانيت مع الخليط ديالي. ملي دخلت الخليط ديالي في بعضياتو والسكر داب ليا، غادي نكب هاد الساشيات ديال الفانيت، فانيت صغيور، ساشي غير درهم. بغيت نبدل شويه، كاين اللي كيدير فيه الشكلاط لداخل، كاين اللي المهم داكشي كيبقى اختياري. انا بغيت نجرب ندير فيه هاد الفانيت باش ملي شكون يتاكل في لاكلاص كتلقاي دوك الطريفات، يعني تيزيدوهم واحد المذاق زوين، يعني واحد القرماش كتلقاي لداخل ديال لاكلاص. صافي انا غادي نكمل على هاد الطريقه ان شاء الله حتى يتجانس ليا الخليط مزيان. غادي ناخذ واحد السبيره، غادي نكبو فيها، يعني ما غاديش نحتاج الماتيريال ديال لاكلاص ولا شي حاجه، غير داكشي اللي عندي بالدار كنديباني بيه. يعني غادي ناخذ سبيره عاديه، غادي نكب فيها الخليط، يعني غير بحال هادي. بما ان لاكلاص غير للدار غير لوليداتي، ما غاديش نحتاج المول اللي كيدي مولا ولا حتى شي حاجه. غادي نصب الخليط، غادي نخليه في الفريغو المده ديال المهم 7 ديال السوايع. نصيحه ما ديروهش قل من 7 ديال السوايع، 7 السوايع والفوق عاد يقدر يكون جاهز. قل ما غاديش يجيكم مزيان، ما غيجيكمش متجانس. صافي كندير ليه هاد الشكل بحال هكايا، كنضربو واحد شويه باش يهبط. وقلت لكم غنخليه في الفريغو واحد 7 ديال السوايع، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. هو هذا لاكلاص ديالي ملي داز 7 ديال السوايع. غادي نقلبو في الطبسيل
عصير ديال التقديم اللي هو عادي كما قلت لكم غير للدار لي انا ووليداتي. انا غادي نقلب السوبيره كامله. المهم اللي بغى يستخدم ديك الاله ديال لاكلاص وهذاك اللي عنده، اللي ما عندوش يقدر يستعمل غير معلقه كيف وريتكم. انا حطيته هكا عادي قلبته. غادي نقسمو حطايف باش تشوفوا الشكل ديالو كيف تيجي، والمذاق يا سلام. صدقوني المذاق رائع جدا. واللي اول مره يزور القناه ديالي مينساش لي لايك والاشتراك والجرس باش دائما